Bon, حميدي محمد بهاء الدين gardien، مازالك في espoirs وراك les deux matchs هادو titulaire. الحمد لله. Bon, الله يبارك، درت de très gros matchs. واش قلنا déjà على الماتش تاع اليوم تاع ال coupe؟ Bon résultat. والله غير الحمد لله، اسمها التوفيق من عند ربي، درنا match nul à l'extérieur، résultat مليحه. ما يخفالكش بلي équipe jeune، كيما على بالكم بلي presque كاع les espoirs، mais الحمد لله رانا match ب match نزيدو نلقاو روحنا اكثر، نزيدو progresser ان شاء الله مع الخدمه، مع les matchs هذو، ان شاء الله فيها خير. Justement, كي نشوفوا الله يبارك des jeunes كيما des joueurs كيما انت، ما تحسش بلي espoir ولا؟ الحمد لله، والله غير الحمد لله. D'ailleurs هذا الشيء كاع يولي les joueurs اللي مازال ما تكاليفيوش، اللي راه معانا ينكوراجيونا، joueurs d'expérience راهم يورونا. Par exemple انا في ال poste تاعي نحكي على فارس بالعلام ومنصوري اسماعيل، هما اللي راهم ينكوراجيوني. كيما انا راهم يديروا لي هكذا، ثاني في joueurs واحد اخرين راهم يعاونوا في، رانا نتعاونوا تسمى بيناتنا، رانا groupe الحمد لله ما شاء الله. اخي ان شاء الله نكملوا هكذا، ان شاء الله الخير لقدام. Justement, rendement تاعكم اللي قالنا من قبيله coach كاروف، قال لك كاين des jeunes اللي راح نحكمهم معايا malgré تكاليفاو الاخرين. ان شاء الله يا ربي. حاجه مليحه لكم انتم لازم. Voilà, الحمد لله، احنا نبينوا، احنا اللي علينا الخدمه بك الخدمه ونبينوا، وماذا بينا ان شاء الله نفرحوا الانصار تاعنا والواحد يكون عند حسن الظن تاعو ان شاء الله. واش راك تشوف l'avenir تما؟ نقدروا parce que المباراه يبينت شويه Normalement عندها امكانيات. ان شاء الله، d'après واش كاين، واش هضروا معنا الاداره، واش تحركوا، ان شاء الله فيها خير. انا واش راح نقول لك، نصبروا ونخدموا، وان شاء الله فيها خير، هذا ما يعطيك الصحه حميدي. يعطيكم الصحة.